السلام عليكم. معاكم عبد الرحمن عيد من Organize Your Life. لو انت متابع معانا البلاي ليست كورس نوشن فروم زيرو تو هيرو، يبقى انت اتعلمت معانا السلاش كماندس والتيبلز والفورمولاز والريليشن والرول اب. النهارده هنشوف كل ده بيتجمع ازاي في قالب احترافي واحد اسمه ماي لايف هاب. ده مش مجرد تمبلت عادي، ده نظام متكامل لإدارة حياتك كلها في مكان واحد. يلا بينا نبدأ. في أول 3 فيديوهات من المستوى الأول، الفيديو الأول اتعلمنا فيه السلاش كماندس الأساسية، والفيديو التاني فهمنا ازاي نبني التيبل وانواع البرايورتي فيها، والفيديو التالت اتكلمنا عن الفورمولاز وازاي نستخدمها، الفيديو الرابع اتكلمنا عن الريليشن والرول اب وربط الداتابيز ببعض. طيب كل المعلومات دي بتطبق ازاي في الواقع؟ ده بالظبط اللي هنشوفه في القالب ده. ماي لايف هاب قالب احترافي بيجمع 6 أنظمة مترابطة: أهدافك وعاداتك وتعليمك ومهاراتك وشهاداتك كلها في مكان واحد. دي الداشبورد الرئيسية، قلب النظام. زي ما شايف عندنا 7 أقسام: الجولز أهدافك وتتبع تقدمك، الهابتس اللي هو العادات اليومية والستريكس، ليرنينج الكورسات اللي بتاخدها، سكيلز مهاراتك ومستواك فيها، سيرتيفيكيشنز شهاداتك وتواريخ انتهائها، ذا سبارك نظرة شاملة على كل حاجة، وذا ماجيك. الأهم من كده كل الأنظمة دي مترابطة مع بعض. يعني الجول بتاعك ممكن يكون مرتبط بهابت، والهابت مرتبطة بسكيل، والسكيل مربوطة بسيرتيفيكيشن. دي قوة الريليشن برايورتيز اللي اتكلمنا عنها في الفيديو الرابع. يلا نفتح كل قسم ونشوفه بالتفصيل. أول حاجة معانا الجولز داتابيز. هنا بتحط كل أهدافك الشخصية، المهنية، الصحية، أيا كانت. شايف البورد فيو دي الأهداف متقسمة حسب الستيت: نوت ستارتد وان بروجريس وكومبليتد. ولو فتحت اي هدف هتلاقي قدامك برايورتي فيها الهاي والميديوم واللو، والديو ديت علشان تفضل مركز، والكاتيجوري اذا كان شغل او صحة او تعليم، والاهم لينكد هابتس، يعني لو الهدف ده محتاج عادة يومية هتربطها هنا. ده تطبيق مباشر للريليشن اللي شرحناها قبل كده. داخل صفحة الهدف هتلاقي وصف للهدف، ليه الهدف ده مهم، معايير النجاح، الخطة اللي همشي عليها لتحقيق الهدف، ولو عندك ملاحظات على الهدف ده. وعندك كمان فيوز مختلفة: جاليري فيو للشكل الجميل، this month أهداف الشهر ده بس، وأوفر ديو اللي فاتت موعدها. كل ده جاهز، مش هتعمل حاجة من الصفر. تاني حاجة معانا الهابتس داتابيز. هنا السحر الحقيقي: كل عادة عندها فريكوانسي اذا كانت دايلي او ويكلي، سيرتن ستريك كام يوم متواصل انت ملتزم بالعاده دي، بيست ستريك اعلى رقم وصلت له، لاست دان ديت اخر مره عملت العاده دي. وعندك الفيوز المختلفه: توديز هابتس العادات اللي المفروض هتعملها النهارده، واكتيف ستريكس العادات اللي انت ملتزم بيها دلوقتي، والكالندر تايم لاين شوف الكونسيستنسي بتاعك على مدار الشهر. لو حبيت تربط هابت معينه بجول بتفتح الهابت وتختار الجول من اللينك جولز برايورتي، بسيطه وقويه في نفس الوقت. تالت داتا بيزد للليرنينج. لو انت زيي دايما عندك 5 كورسات مفتوحين في نفس الوقت، ده المكان المثالي. كل كورس عنده بلاتفورم اذا كان بتاخد الكورس ده من على يوديمي، كورسيرا، يوتيوب، والستيت اذا كان نوت ستارتد او ان بروجريس او كومبليتد، والبروجريس وصلت لفين في الكورس ده، والاورز بين قضيت قد ايه من الوقت في الكورس ده، وستارت واند ديتس دي اللي هي للتراكنج، والتايم لاين فيو دي بتوريك كل الكورسات على خط زمني، مين اللي هيخلص امتى. وبرضه عندك سيرتينلي ليرنينج اللي هي الكورسات النشطه بس، بلاتفورم داشبورد الكورسات متقسمه حسب المنصه، بروجريس تراكر تشوف الكورسات حسب نسبه الانجاز، ولو الكورس ده جزء من هدف اكبر تربطه بالجول من خلال لينكد جولز برايورتي. كل حاجة مرتبطة مش معزولة. رابع داتا بيزد للسكيلز. دي البورتفوليو بتاعك، كل مهارة عندك ومستواك فيها. كل السكيلز عندها ليفل اذا كنت بيجنر او ادفانسد او اكسبرت، كاتيجوري اذا كانت تبع التكنولوجيا او الكرياتيفيتي او سوفت سكيلز، براكتس اور قد ايه اشتغلت عليها، ولاست براكتس اخر مرة مارستها. والجاليري فيو دي بتوريك كل مهاراتك في شكل بصري جميل. وعندك البورد فيو برضو المهارات متقسمة حسب الليفل، تشوف انت فين في كل مهارة. والزمالجك هنا لو عندك هابت لممارسة مهارة معينة بتربطهم ببعض، ولو خدت كورس علشان تتعلم السكيلز بتربطها معاه، ولو حصلت على سيرتيفيكيشنز في السكيلز بتربطها. كل حاجة بتتكلم مع بعض. ده اللي بيفرق النظام المتكامل عن الصفحات المتناثرة. خامس داتا بيز للسيرتيفيكيشن. كل الشهادات اللي حصلت عليها متجمعة ومتتبعة، كل شهادة عندها مين اللي أصدر الشهادة، وتاريخ إصدار الشهادة وتاريخ انتهائها، والستيت بتاعتها إذا كانت أكتف أو expired أو expiring soon، والكاتيجوري إذا كانت تبعا للتكنولوجيا للبروفيشنال حسب الشهادة تابعة لإيه. والفيوز عندك اللي هو الاكتف سيرتيفيكيشنز للشهادات السارية، واكسبايرنج سون اللي محتاجة تجديد قريب علشان ما تفتكش، والتايم لاين كل شهاداتك على خط زمني. ولو السيرتيفيكيشنز دي مرتبطة بكورس معين اخدته بتربطها بالكورس من الليرنينج داتابيز، ولو السيرتيفيكيشنز دي مربوطة بسكيلز معينة بتربطها بالسكيلز من خلال السكيلز داتابيز. كل حاجة كونكتد.
واخيرا الماستر داشبورد، دي الصفحة اللي هتفتحها كل يوم، نظرة سريعة على كل حاجة. اكتف جولز، كام هدف ان بروجرس وكام هدف done. today's habits، العادات المطلوبة النهاردة. certainly learning، الكورسات اللي بتاخدها دلوقتي. skill matrix، المهارات اللي بتشتغل عليها. active certifications، اخر شهاداتك. وكل السيشن دي لينك داتابيز، يعني لو ضغطت عليها هتفتح الداتابيز الأصلية. ده بالظبط اللينك الداتابيز فيو اللي هنتكلم عنه في المستوى التاني. وفي كويك اكشن، ده هيكون فيه الاد نيو لو عاوز تضيف عاده جديده، والويكلي ريفيو، كل حاجه في مكان واحد، اورجنايزد وسهل توصل لها. طيب خلينا نشوف السحر الحقيقي، ذا ماجيك. مثال عملي، عندك جول became a Python developer. الجول ده مربوط بعادة اللي هي الكود for 1 hour daily علشان امارسها كل يوم، بكورس معين completed بايثون بوت كاب علشان اتعلم، ومهاره معينه اللي هي البايثون بروجرامينج علشان تتبع مستوايا في المهاره، والشهاده اللي هي شهاده بايثون سيرتيفيكيشنز اللي هو الهدف النهائي. شايف كل حاجه مرتبطه ببعضها. وعلشان اسهلها عليك اكتر، كل قالب جاي معاه كيفيه الاستخدام، مزيج بين العربي والانجليزي كامل، وبيست براكتس علشان ازاي تستخدم الداتابيز دي صح، والروتين المقترح للاستخدام اذا كان صباحا او مساء او كل يوم او يوم محدد في الاسبوع او كل شهر، والكاستمايزيشن ستيبس ازاي تعدل القالب على ذوقك. وفي عندك الاسئله الشائعه والدعم والمساعده، يعني مش هتفتح القالب وتقول اعمل ايه دلوقتي، كل حاجه موثقه ومشروحه. وبكده احنا خلصنا المستوى الاول، اتعلمنا السلاش كماندس، تيبلز والداتابيز، الفورمولاز والريليشن والرول اب، وشفنا كل ده بيتطبق ازاي في قالب ماي لايف هاب. القالب ده متاح دلوقتي على جيم رود بسعر خاص $19 بدل $29. العرض ده متاح لمدة 7 ايام بس من النهارده. هتلاقي اللينك في الديسكريبشن تحت. وفي المستوى التاني هنبدأ نبني قالب جديد من الصفر خطوة بخطوة عشان تفهم العملية كلها. ولو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والسبسكرايب وفعل الجرس. اكتب في الكومنتات انت هتستخدم قالب ماي لايف هاب بالايه. شكرا ليك ونشوفك في المستوى التاني. سلام عليكم.